بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه ان شاء الله تعالى اللي غادي نشوفوا فيها تمرين تطبيقي في لو تيوريم دو بيثاغور. دونك اول شيء نشوفوا لا كيستيون. دونك عطاونا واحد لا فيغور، دونك عطاونا واحد لو تريونغل ا بي سي، عندنا اش بيربونديكولير ا بي سي، دونك عندنا هنا لونغل دروا. دونك اش نطلبوا منا؟ عطاونا القياسات، عطاونا ا سي تساوي 10، عطاونا اش سي وعطاونا بي اش. قالوا لنا نحسبوا لا ديستونس ا اش هو الاول، عاد نحسبوا لا ديستونس ا بي. مزيان. دونك هنا غادي نستعملوا لو تيوريم دو بيثاغور باش نحسبوا هاد لا ديستونس هادي. دونك نبداو ب اش. دونك كالكيلو اش. دونك اول شيء خصنا نديروا لي كونديسيون ديال الشروط باش يمكننا نطبقوا مبرهنات فيثاغورس. كيخص يكون عندنا مثلث قائم الزاويه. الا ما عندناش مثلث قائم الزاويه الوغ ما يمكنناش نطبقوا لو تيوريم دو بيثاغور. دونك هنا الا بغينا نحسبوا اش غادي نختاروا اش، غنختاروا هاد المثلث اش سي. دونك هاد اش سي ريكتانغل اون اش، الوغ هاد المثلث ممكن نطبقوا عليه لو تيوريم دو بيثاغور. علاش؟ حيت قائم الزاويه في اش. ضروري نديرو هاد لا كونديسيون. دونك اون ا لو تريونغل. دونك نعزلو لو تريونغل هو اش، هو ا اش سي. ا اش سي اي ريكتانغل اون اش. يعني ضروري خصنا نقولوا بانه خصنا نحددوا النقطه اللي قائم فيها الزاويه هي لو بوين اش. مزيان. اذا فاش كنحددوا بان فاش كنقولوا بان هذا المثلث قائم بالزاويه، الوغ دابا ممكن نطبقوا اش، نطبقوا لو تيوريم دو بيثاغور. الوغ d'après le théorème de Pythagore, دونك مزيان. دونك قلنا بان هذا المثلث قائم الزاويه في اش، الوغ كيخصنا نحددوا لي بوتينوس، الوتر ديال المثلث. لي بوتينوس ديال هذا المثلث هذا ديال هذا التريونغل هو اس سي. باش كنعرفوه هو الضلع المقابل للزاويه القائمه. دابا هاد الزاويه القائمه هاد لونغل دروا كتشوف هاد الضلع اس سي. دونك هاد اس سي هو لي بوتينوس. اذا دونك لي بوتينوس هو اس سي، دونك غنديروا اس سي او كاري. اس سي او كاري ديما كنديروا لي بوتينوس هو الاول، اس سي او كاري. وكناخذوا دونك هذا هو لي بوتينوس، كناخذوا الضلعين الاخرين كنديروا لا سوم ديالهم. دونك نديروا اش سي ا اش au carré plus HC au carré. Donc هي دونك هذه العلاقه ديال لو تيوريم دو بيثاغور. دونك عندنا AC au carré يعني لو بوتينوس، ديما كنبدا بلو بوتينوس هنا كندير الضلعين ديال الزاويه القائمه والضلعين الاخرين. لو بوتينوس هو الاول تساوي لا سوم ديال لي كاري ديال لي زوتر كوتي ديال لو تريونغل. مزيان. هذه هي العلاقه. مزيان. شنو عندي فيها؟ عندي AC عطاو لنا كيساوي 10، عندي اش سي كتساوي 6. اش اللي ما عنديش، اشنو هو اللي عندي مجهول؟ هو اش. الوغ هنا عندنا بحال المعادله، المجهول فيها هو اش، المجهول هو اش. مزيان. دونك الا بغيت اش اش غندير؟ غنحول دونك نعوض هذا، دونك عطينا هي اش. دونك نعوض ا سي عندنا هي 10، دونك غندير هي 10 à la puissance 2. Donc AC هي 10، ولكن ما ننساش لا بويسونس 2 نديرها على بويسونس 2 هنا. AH عندي هي باش نقلبوا هي المجهوله AH au carré plus HC au carré. HC هي 6، هي 6 à la puissance 2. مزيان. 10 à la puissance 2 هي 10 fois 10، دونك 10 fois 10 هي 100. مزيان. AH ما عنديش، نخليها مجهوله. ها هي علاش نقلب à la puissance 2. 6 à la puissance 2 هي 6 fois 6 هي 36. مزيان. علاش كنقلب انا؟ تنقلب على هذا اش، هذا هو المجهول. اذا الا بغيت هذا المجهول هذا اش غندير؟ غنحول اعداد المعلومه لطرف ونخلي المجهول في طرف، بحال المعادله كيفاش تنحلوا المعادلات. مزيان. دونك نحول هذا 36 للطرف الاخر غتولي موان، حيت عندنا بليس غتولي موان، تولي عندنا 100 موان 36 est égal à h à la puissance 2. مزيان. دابا الا حسبت 100 moins 36 غتعطينا هي h هي 64 est égal à h à la puissance 2.
دونك عندنا اش لقينا بان ا اش على بويسونس 2 كتساوي 64. علاش؟ حيت 100 ناقص 36 هي 64. دونك ممكن انا نقلب، ممكن ندير هنايا ا اش على بويسونس 2 هي اش هي 64. مزيان. بحال عندنا 64 كتساوي ا اش على بويسونس 2، بحال درنا ا اش على بويسونس 2 كتساوي 64. حنا عندنا على بويسونس 2، حنا ما بغيناش على بويسونس 2، بغينا غير ا اش. الوغ خصني نحيد هاد لا بويسونس 2. شنو هي القاعده؟ دونك ا اش على بويسونس 2 كتساوي 64. الوغ اش بغيت انا؟ بغيت غير ا اش، اذا نحيد لا بويسونس 2 غتولي غاسين كاري في الجهه الاخرى، يعني ان ا اش غتولي هي لا غاسين كاري دو 64. دونك الا حيدت على بويسونس 2 خصني نردها غاسين كاري دو 64. مزيان. شحال تولي عندي هنايا؟ دونك جذر مربع 64 هو اش؟ هو 8. اذا لقينا بان اش كتساوي 8 سنتيمتر. دونك هنا 8 سنتيمتر. دونك حسنا دابا اش اون يوتيليزون لو تيوريم دو بيتاغور، لقينا تتساوي اش؟ كتساوي 8 سنتيمتر.